Salut mes amis, les élèves de la troisième année collégiale internationale et soyez les bienvenus. Dans la vidéo, Inch'Allah, اللي غادي نشوف فيها la dernière partie concernant la leçon de la digestion et l'absorption. من بعد Inch'Allah نحط لكم un résumé ومن بعد un contrôle في العطلة باش توجدوا راسكم الفرد. وعلاش راه قلت لكم انا في هاد لاشين في تيبيك ما تنعطيكش انا شي حاجه اللي هي ريزومي من الاول ولا نشرح لك علاش تعقل نو راه كنشرح على كوم داكشي اللي كدير في لا كلاس ديالك كتديروا تجارب اكزيرسيس اكسيتيرا دونك داكشي علاش كنعتمدو هنا راه ملي اللي متبع معايا لي فيديو راه ان شاء الله غادي يجيب دي ميور نوت في لي سي في تي دونك اسيي دابوني على شين سي في تي بيك باش تفهم الدروس ديالك ان شاء الله بطريقه اللي هي مزيانه وجيده. اون بلوس دو سا راه عندنا واحد لوفر واحد العرض بالنسبه للموالين الثالثه اعدادي اللي بغى يدير لي كور دو سوتيان ا ديستونس راه حنا باقي خدامين مع مجموعات اللي بغى ينضم يتواصل معايا في هذا في لاباج انستغرام ولا النيميرو الواتساب راه كاين في لاشين داكور. دونك ان شاء الله في هذا البارتي 3 غادي نشوفوا فيها لا ديرنيير بارتي. افون دو سا n'oubliez pas d'abonner à la chaîne SVTPIC et partagez la vidéo avec vos amis pour que tout le monde ait à comprendre les leçons de la troisième année d'une façon simple et efficace. Donc, on commence. Un petit résumé de la séance précédente. Nous avons vu que tous les éléments, la digestion, soit au niveau de la bouche, soit au niveau de l'estomac, اي حاجه كتمشي تكمل لا ديجيسيون ديالها في الانتستان غريل. المالتاز تيحول المالتوز اون كوا اون غلوكوز داكور. المالتاز تيحول المالتوز اون غلوكوز. بو بيبتيداز كتحول لي بروتين اون بولي بيبتيد ولا كتسمى لا بيبسين داكور. بيبتيداز 1 ثم هاد لي بولي بيبتيد كيمشيو يكملوا في الانتستان غريل تيتحولوا لاسيد اميني غراس على بيبتيداز 2 ولكن باش ما تلفش هنا في او نيفو دو لوستوما بقى دير لا بيبسين او نيفو دو لانتستان غير بقى دير لا بيبتيداز. ثم ولي ليبيد ما تيوقع لهم والو في لا بوش وفي الاستوما فين تيديروا لا ديجيستيون ديالهم او نيفو ديال لانتستان غير لي ليبيد كيتحولوا لاسيد غرا اي غليسيرول بار لي باز. دونك هاد لي زونزيم هادي منين جايين تيطلقهم لنا لو سوك بونكرياتيك اي لو سوك انتستينال داكور. دونك هاد لي دو سوك هما اللي تيكونوا تلقاو فيهم هاد لو زونزيم. دونك بغينا نعرفوا حنا هاد لي سوك منين جايين شكون كيلي لا ريلاسيون اونتر هاد لي سوك اي لانتستان غريل. دونك باش نشوفوا هادشي غنديروا لا ريلاسيون اناتوميك اونتر لو duodénum et d'autres organes. Donc le duodénum هو une partie ديال l'intestin grêle. Donc le suc pancréatique يعني من البنكرياس و le suc intestinal le suc intestinal هو من l'intestin grêle. Le schéma ci-contre dévoile la relation anatomique entre l'intestin grêle et d'autres organes. D'accord? راه كاين اللي ما غاديش يفهم هادشي اللي قلت راه خصو يتفرج في لا بارتي 1 ولا بارتي 2 باش نكونوا واضحين. داكور؟ لي كيستيون اللي عندنا هنا انوتي لو شيما بروبوزي عطيني لي هذا الاسماء ديال هادو. déterminer les organes reliés au duodénum et quel est votre avis la fonction de ces organes. Donc باش نعطي الاسماء vous avez ici un هو هذا سي l'œsophage donc la partie de l'œsophage. 2 c'est l'estomac. 3 c'est le pancréas. 4 c'est le foie. 5 c'est la vésicule biliaire. 6 c'est le canal sécréteur de la vie donc هذا واحد الطريق فاش كيدوز الصفراء واحد الماده سميتها صفراء. puis 7 c'est le duodénum هو le début ديال ال 12 le début ديال l'intestin grêle. D'accord? Très bien. Donc déterminer les organes reliés au duodénum. شكون اللي مرتبط بالديودونوم؟ مرتبط به الاستوما ومرتبط به الانتستين مرتبط به البنكرياس و لو فوا ولا la vésicule biliaire. Donc le duodénum est relié aux organes suivants le pancréas et le foie, la vésicule biliaire. Donc quel est le rôle de pancréas? Le pancréas produit le suc pancréatique. ملي كتسمع suc يعني شي حاجه فيها لي زونزيم. Le pancréas يجيو منه لي suc pancréatique et le sécrète dans le duodénum à travers le canal pancréatique. Donc le pancréas تيصاوب لينا لي suc pancréatique
وتيفرزو هنا في لو ديودونوم كيدوزو في واحد لو كانال واحد اليوتيوب بحال هذا اللي هو لاصق في لو ديودونوم ولاصق في لو بونكريا. بوي لو فوا اش كيدير هو برودوي لا بيل. دونك لا بيل هي ماذا؟ هي الصفراء. Cette dernière est stockée dans la vésicule biliaire puis sécrétée dans le duodénum à travers le canal اللي هو هذا لو كانال اللي هو سيكريتور دو لا بيل. دونك هنا لو فوا اش كيدير؟ كينتج واحد الماده سميتها لا بيل وكيخزنها في لا فيزيكول بيليير ثم من بعد كيفرزها كدوز في هذا لو كانال وكتمشي لو ديودونوم. دونك لو ديودونوم هو لانتيستان غريل لو ديبي دو لانتيستان غريل. دونك هاد لي سوك اللي جايين من لو بونكريا مع لو فوا اش كيوقع فيه لي زونزيم تيمشيو يديروا لا ديجيستيون لي زاليمون اللي جايين عندي مناش من لي ستوما et من la bouche l'intestin grêle. Très bien. Donc, bilan, nous avons dit que les aliments que nous mangeons sont digérés, c'est-à-dire transformés de grosses molécules en petites molécules. Ou la simplification moléculaire, sur l'action des enzymes spécifiques. Ou les à la fin de la digestion, le nutriment, ou le nutriment. Lors de la digestion, les aliments sont transformés en nutriments. راه شفنا اشنو كيوقع الجلوكوز الاميدون كيتحول لمالطوز والمالطوز كيمشي يهبط لاتيستان غريل وكيكمل الجلوكوز. لي بروتيين كيتحولوا في الاستوما البوليبيبتيد وكيمشيو يكملوا في الانتيستان غريل وكيتحولوا لاسيد اميني. لي ليبيد ما كيبداو لا ديجيسيون حتى الانتيستان غريل وكيتحولوا لاسيد غرا بلس غليسيرول. شكون هو لونزيم؟ ليباز اللي كيدير هادشي. كيفاش كنجيب لونزيم؟ انطلاقا من الكلمه اللي كنحول اميدون amylase, protéide, pepsine, polypeptide, peptidase, maltose, maltase. أي حاجة كنتايب c'est un enzyme qui transforme une molécule اللي هو complexe une molécule اللي هو simple. ملي كنحصل دابا على لي نوتريمون فين تيبقاو؟ في الانتيستان غريل. ولكن خصني نشوف كاين لو دوفينير ديالهم فين غادي يمشيو. داكور. دونك pour savoir le devenir غادي نشوفوا هاد l'exercice intégré. Donc, on a l'exercice là. La ration alimentaire d'une personne est constituée de 70 grammes de protéines, 100 grammes de lipides et 300 grammes de glucides. Amidon. Donc, à l'aide d'une sonde introduite par le nez, donc, on a pu poursuivre la progression des aliments de longue du tube digestif. Les aliments qui ont le tube digestif. Je connais le tube digestif. C'est un canal, c'est un tube qui début qui يبدا من la bouche وكينتهي بالانوس. Donc ملي شفنا هذا المسار ديال لي زاليمون في لو تيوب ديالو ممكننا نرسموا هذا لو غرافيك اللي كيبين ماذا لو طو دي سبستانس دون لو تيوب digestif en fonction de quoi de la distance. Très bien. Donc عندي هنا هو عندي هاد لا بارتي rouge هي هادي لا بوش مع ليزوفاج. عندي لا بارتي غريز هي ليستوما. لا بارتي بلو هو الانتستان غريل اي لو غرو انتستان. دونك عندنا هنا شو معايا عندنا هنا هاد كوا هاد لو طو دي سبستانس. عندي هنا الخط وعندي هنا اش كيوقع لي سبستانس. دونك expliquer l'évolution des taux des nutriments lors de le passage le long du tube digestif de la bouche jusqu'à la sortie de l'estomac. قال لك لو نوتريمون اش كيوقع لهم في لو تيوب ديجيستيف من لا بوش حتى ليستوما. دو لا بوش ها هي لا بوش حتى ليستوما. كنمشي هنا ها هي لا بوش حتى ليستوما. داكور. اش كيوقع لو طو دانتيستان غريل كيف شحال فاش بقاو شحال البورسونتاج ديالهم بقاو في 100 كوا. Le taux de nutriments reste le même, ne diminue pas. Donc les nutriments بقاو كيما هما ما تينقصوش. داكور. بقاو لي نوتريمون ما تيبقوش ما تينقصوش مناش من لابوش حتى ليزوفاج حتى ليستوما. من لابوش حتى ليستوما من هاد لابارتي حتى لابارتي ما تيوقعوا والو نوتريمون. لو كونسونطراسيون ديالهم بقات كيما هي. Puis pendant son passage dans l'intestin grêle غير بداو لي نوتريمون دخلوا في الانتستان غريل اش كيوقع؟ لو طو ديالهم غادي كينقص. ها هي لو طو دي نوتريمون ديمينو بروغريسيفمون ماشي نقصوا رابيدمون ماشي هبطوا نيت بحال هكا بقاو زيرو من 100% غادي كينقصوا تدريجيا بوي حتى شنو ما بقاوش عندنا
et s'annulent vers la fin de l'intestin grêle. Les nutriments بقاو تينقصوا في le début de l'intestin grêle d'une façon progressive حتى ما بقاوش كيبانوا عندنا في la fin de l'intestin grêle. اشنو وقع؟ لي نوتريمون ما بقاوش عندي. شكون هما لي نوتريمون؟ هما لو برودوي فينال ولا هو لي ريزولتا دو لا ديجيستيون. هذاك الجلوكوز ولا سيد اميني وهادو متبعينهم، بقينا متبعينهم في لا بوش وليستوما ما كيوقع لهم والو، بقاو في الكونسونطراسيون ديالهم، ولكن غير دخلوا لانتيستان غير بقاو تينقصوا جوسكا كوا ما بقاوش عندنا la disparition ديالهم à la fin de l'intestin grêle. Expliquer l'évolution de taux de nutriments lors de leur passage de langue du tube digestif. Donc شرح لي هادشي علاش اش نقول ليه les nutriments disparaissent vers la fin du tube digestif. Donc la fin du tube digestif اختفوا les nutriments. La question فين مشاو d'accord. Donc باش نجاوبوا على لا كيسيون، دونك اول حاجه عرفنا بان لو نوتريمون ما تيبقاوش عندي في الانتستان غريل داكور، تتوقع لها ديجيستيون وكتعطينا لو نوتريمون. هاد لو نوتريمون باش كيوقع لهم لا ديسباريسيون، ما تيبقاوش عندي في الانتستان غريل. لا كيسيون كيل اي لو دوفينير ديالهم، فين غيمشيو؟ دونك باش نعرفوا فين غيمشيو غناخذوا هاد لو دوكومون 2 que représente la mesure de la quantité de nutriments dans le sang entrant et dans le sang sortant de l'intestin grêle après un repas. مشينا le sang اللي كاين في l'intestin grêle وشنو درنا؟ عبرنا شحال لا كونتيتي دو نوتريمون اللي عندنا في لو سون اللي كيدخل l'intestin grêle، وملي خرج من l'intestin grêle شفنا شحال فيه de nutriments. Donc regardez ici. Et la question c'est quoi? Comparer le taux de glucose et des autres nutriments dans le sang entrant et sortant de l'intestin grêle. ملي تنقول comparer ça veut dire plus grand, plus petit, inférieur, supérieur ou égal. Très bien. Donc, le sang entrant, الدم اللي تيدخل l'intestin grêle، شحال فيه de glucose؟ 0,8. شحال فيه de nutriments et autres substances؟ ما بين 4 à 8 grammes par litre. ملي تيدخل هذا لو سون روج كيخرج نمشيو نردوه بلو مثلا، راه لو سون كيبقى روج غير حنا درنا هنا لا ديفيرونس دو كولور باش تفهم. دونك عندي هنا في l'intestin grêle شنو عندي ici la paroi de l'intestin grêle وهاد النقط هما لو نوتريمون داكور. هذا l'intestin grêle. بوي ملي تيخرج الدم من l'intestin grêle شحال ولا فيه الجلوكوز؟ 2 à 2,5. كان في الاول 0.8 ودابا 2.5. لو نوتريمون اي لو اوتر سبستانس 35 à 40 غرام بار لتر، كانوا من 4 حتى 8. دونك اش كيوقع لو سون ملي كيدخل كوا كومباري؟ بعد نجاوب على كومباري. Si on veut comparer, on constate que le taux de glucose et d'autres nutriments est plus élevé dans le sang sortant de l'intestin grêle que dans le sang entrant de l'intestin grêle. صافي لاحظت بان الدم اللي كيدخل l'intestin grêle la quantité ديال الجلوكوز مع لي نوتريمون اللي فيه قل plus petit que la quantité de glucose et de nutriments في le sang sortant. دونك اش كيوقع لو سون اذا؟ دونك ملي تيجي الدم تيدخل l'intestin grêle تيكون ما فيهش لي غلوكوز لي نوتريمون، وملي تيخرج تيدي معاه لي غلوكوز نوتريمون. دونك اش كيدير لو سون؟ كيهز معاه هاد نوتريمون. دونك اش كيوقع في l'intestin grêle؟ ها هي كونكلوزيون. Dans l'intestin grêle le nutriment passe dans le sang et la lymphe. نشوفوا شكون هو la lymphe. Ce phénomène est appelé l'absorption intestinale. Donc اش كيوقع في l'intestin grêle؟ علاش كيختفوا لي نوتريمون؟ parce qu'ils sont passe le passage ديالهم تيمشيو مناش من l'intestin grêle vers le sang et la lymphe. سميت هاد العمليه l'absorption intestinale، الامتصاص المعوي. شكون هو التعريف ديالو؟ c'est le passage du nutriment depuis l'intestin grêle vers le sang et la lymphe. D'accord? C'est quoi la lymphe? غنشوفوا شكون هو. Comment s'effectue l'absorption intestinale? كيفاش كتوقع العمليه الباساج؟ كيفاش كيدوزو لي نوتريمون من l'intestin grêle vers le sang et la lymphe؟ Donc quelles sont les structures responsables؟ شكون اللي كيديروا هاد العمليه ديال الباساج؟ دونك باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون غنشوفوا لي كاركتيرستيك دو لا باروا دو l'intestin grêle. لا باروا الجدار ولا الغشاء ديال l'intestin grêle نشوفوا كي دايره. Donc activité. Le document suivant représente la paroi interne, الغشاء الداخلي de l'intestin grêle, une paroi adaptée à l'absorption. هي واحد لا باروا اللي هي مكيفه للعمليه ديال لو باساج. Comment? Regardez ici. Si on prend l'intestin grêle ها هو كي داير
في الداخل ديالو تلقاو فيه هاد الشراطي شكون هما كيتسموا لي روبلي لي بلي طيات كيكون على شكل طيات لي بلي دو لا باروا انتستان غريل لي بلي الا كبرنا هاد لي بلي تيبانو لنا بحال هكا داكوغ هما لي بلي واش كنلقاو هاد اللون لا كولور روج سا فو دير سي اون كولور ديال لا فيسو سونغال العروق الدمويه وتلقاو هنا لو نوتريمون دونك l'intestin grêle تلقاو فيه لو نوتريمون وتلقاو فيه هاد لي بلي طيات و لي فيسو سونغان داكوغ تري بيان شنو هو الهدف من هادشي سي كوا سي اون برون واحد ليماج اللي هي بالميكروسكوب دونك عندنا هنا هادي سي ان بلي غير واحد فيهم هنا كل بلي فيه بزاف ديال لي بلي داكوغ تري بيان نسميوهم شكون هادو كل وحده هادي هي هادي حتى هي تلقاو فيها بزاف ديال هادو داكوغ تري بيان دونك هي هادي كل وحده فيهم هادي كتسمى لا فيلوزيتي انتستينال لا فيلوزيتي انتستينال هي وحده من هادو الصغار تري بيان دونك observez le couple de l'intestin grêle à la différente échelle d'indiquer les caractéristiques qui augmentent la surface de l'absorption au niveau de l'intestin. Légender le chemin de la villosité intestinale et indiquer par les flèches le trajet de les nutriments. Donc, إلا بغينا نشوفو حنا les caractéristiques de l'intestin grêle. L'intestin grêle, c'est une surface d'échange qui permet le passage du nutriment de l'intestin grêle vers le sang. Donc, l'absorption intestinale, c'est le passage du nutriment de l'intestin grêle vers le sang et vers la lymphe. Pour ce faire, le passage, l'intestin grêle fait des caractéristiques. La première caractéristique, c'est quoi? La paroi d'intestin grêle est constituée de replis. Il y a besoin de taillettes. Je connais les taillettes. Les villosités et les microvillosités. Les microvillosités, les microvillosités permettant ainsi d'augmenter la surface d'échange. Donc, هادو تيكونوا لي نوتريمون دايرين هنا لي نوتريمون تيكونوا دايرين هنا ها هما لي نوتريمون فين غيدوزو هادو هما كاينين في الانتستان غايل فين غادي يدوزو خصهم يمشيو لو سون باش كيمشيو لو سون كيدوزو في هادو شكون هادي كيدوزو في كل وحده كيدوزو في هادو دونك وحده من هادو كتسمى لا فيلوزيتي لا فيلوزيتي هما اللي تيدوز منهم لي نوتريمون مناش من l'intestin grêle vers quoi vers le sang شحال عندي من فيلوزيتي ومن ميكروفيلوزيتي بزاف دونك شحال من باساج غيكون بزاف كون كانت عندي غير وحده غيكون واحد لا كونتيتي اللي غادي دوز لو سون تكون صغيره واني ما حد انني عندي بزاف ديال لي بلي وكل بلي فيها بزاف ديال هادو يعني لا كونتيتي اللي غادوز من l'intestin grêle دي نوتريمون vers le sang تكون une grande quantité. Donc, هذه أول خاصية. علاش كتوقع l'absorption au niveau de l'intestin grêle? Parce que l'intestin grêle riche en replis اللي هما les villosités et les microvillosités. هادو واش كيديروا؟ ils augmentent la surface d'échange. واحد la quantité اللي غادوز من l'intestin grêle le sang كتكون كبيرة. Très bien. La deuxième caractéristique, la paroi intestinale est composée de nombreux vaisseaux sanguins. كما شفنا حنا هنا هما كاينين عندنا بزاف ديال العروق الدمويه يعني لا كونتيتي ديال الدم اللي غادي تجي عندي الانتستان كاع تكون كبيره ما عنديش بشويه ديال العروق يعني بزاف الدم غادي يجي تما وغادي الا جا بزاف ديال الدم غادي يدي بزاف ديال لو نوتريمون علاش غيديو بزاف باسكو عندنا بلوزيور سيلول ولي سيلول خصو يوصلوا هاد النوتريمون ماشي عندنا سيلول وحده تكون عندنا عرق دموي واحد وفيلوزيتي وحده نو عندنا بزاف ديال لي سيلول وكلهم تيحتاجوا هاد النوتريمون دونك خص تكون عندي واحد البلاصه فاش نجيب انا هاد النوتريمون خص تكون كبيره دونك لانتستان غير كبير لحقاش فيه لي فيلوزيتي لي ميكروفيلوزيتي وفيه العروق الدمويه يعني لي فيسو سونغ اللي كاينين تما غيجيبوا ليا اون غروند كونتيتي ديال لو سون تري بيان ثم اخر حاجه باش كيتميز لا باروا انتستينال الي تري فين رقيقه بزاف يعني رقيقه كتبيرمينا لو باساج شي حاجه رقيقه كتبيرمينا لو باساج دغيا ماشي شي حاجه غليظه ماشي جدار غليظ باش يدوزو لي نوتريمون تلقاو واحد الصعوبه
ولكن la paroi ديال l'intestin grêle elle est très fine, ce qui facilite le passage du nutriments. D'accord? Très bien. إلا قال لك في l'examen علاش كتوقع l'absorption intestinale au niveau de l'intestin grêle, غتقول ليه parce que l'intestin grêle fait 3 caractéristiques. La paroi dialo elle est riche en repli, ou là tu voulais elle est riche en villosité et microvillosité, ce qui permet d'augmenter la surface d'échange. Tu voulais la paroi intestinale est composée de nombreux vaisseaux sanguins, يعني la quantité ديال الدم اللي غتجي تما تكون كبيرة. Puis tu voulais la paroi intestinale est très fine, ce qui permet le passage facile des nutriments depuis l'intestin grêle vers le sang et vers le lymphe. السؤال الثاني قال لك اعطيني الاسماء ديال هذه، راه يقدر يعطيها لك في الفرضه. فشوف معايا كل فيلوزيتي هي هكا دايره، مناش كتكون فيها هادو كيتسماو لي بيتيليوم انتستينال، خلايا الدهر المعوي، وعندنا لي كابيلير سونغان هما هادو لي كابيلير الشعيرات الدمويه، عندنا لا سيلول اميكوس، الفينول اورده، لي زارتيريول الشرايين هما هادو بالاحمر، ثم عندنا لي فيسو لامفاتيك. دونك هاد لي زارتيريول مع لي فينول مع لي كابيلير سونغان بثلاثه بهم كيتسماو لي فيسو سونغان. العروق الدمويه فيها ثلاثه، فيها لي كابيلير سونغان الشعيرات الدمويه، فيها الاورده، وفيها الشرايين. الشرايين هما اللي تيديو هما الدم اللي غادي يجي لانتستان غيل تيجي من تيدوز عبر الشرايين، وملي تيدوز في الشرايين شنو تيدوز وتيمشي في الاورده باش يدي لي نوتريمون لي سيلول. دونك تيكونوا عندنا هنا لي نوتريمون، عارفين لي نوتريمون كيدوزو العروق الدمويه كيدوزو هكا. شكون هادي؟ لا فيلوزيتي انتستينال هي اللي كدير هاد العمليه دو باساج ديال لي نوتريمون من الانتستان غيل فيغ لو سون. دونك وملي غادي يخرج الدم اللي كيجي للانتستان غيل الي بوفر ما فيهش لي نوتريمون، وملي غادي يخرج من لي فينول غيولي ريش من نوتريمون. دونك لي فيسو سونغان هما هذا، لي فيسو لامفاتيك هما هاد الصفر هذا كيكون فيهم لا لانف، واحد السائل حتى هو لو رول ديالو بحال الدم، ولكن هو سائل اللي هو ماشي غوج. اش كيدير هو حتى هو تيدي لو نوتريمون. ولكن سي اون فو ندير واحد لا ديفيرونس، لي موليكول كي باس فيغ لو سون، لي نوتريمون اللي غادي يمشيو لو سول هما الجلوكوز مع لي سيداميني مع لي سيرمينو مع الفيتامين ايلو. هادو كيديهم شكون؟ كيديهم كوا لو سون. شكون اللي باقي عندي؟ لاسيد كاع مع الجليسيرول، لاسيد كاع مع الجليسيرول. دونك هذا نحيدو لو ونحيدو لو سيرمينو. دونك لي موليكول كي باس فيغ لو لانف سون لاسيد كاع، حتى لي سيرمينو لو ما تيدوش هو. داكور؟ دونك les molécules qui se passent vers le lymphe, la lymphe, sont l'acide gras plus glycérol. Ou les nutriments qui dissolvent le sang, qui donnent le sang les cellules, هما le glucose, l'acide aminé, les sels minéraux, les vitamines et l'eau. ولكن le lymphe تيدي غير l'acide gras مع le glycérol. علاش à votre avis? Pourquoi les lipides ne se passent pas vers le sang? علاش هادو ما كيديهمش الدم؟ parce que les lipides بحالهم بحال الزيت، الا خلطتي الزيت مع الماء ما كيتمولونجاوش. دونك حتى هنا الا لاسيد كاع مع الجليسيرول مشاو في لو سون شنو فيه لو، ها هو لو. اش غيوقع؟ ما غيتمولونجاوش مع لو، وغادي لو يمشيو هما يجلسوا. دونك باش نتفاداو حنا هادشي نديهم في طريق بوحدهم اللي هو لو لانف. لا ريبونس لي ليبيد سون هيدروفوب. هيدروفوب ça veut dire il n'aime pas l'eau، ما كتحملش الماء، خصها تمشي في طريق اخرى اللي ما فيهاش الماء. Le sang contient de l'eau, donc ils ont une répulsion entre le sang et les lipides. Donc les lipides باش ما توقع لهمش une répulsion خاص يمشيو في طريق بوحدهم اللي هما لي فيسو لامفاتيك. دونك اش تعقل ان لي نوتريمون شكون اش كيوقع لهم في الانتستان غيل تيختفيو. اشنو كيوقع لهم؟ تيوقع لهم لو باساج فير لو سون الى لانف، سميتها العمليه لابسوربسيون. علاش كتوقع لابسوربسيون في الانتستان غيل؟ باسكو فيه ثلاثه كاركتيرستيك حنا قلناها. شكون اللي كيمشي لو سون؟ تو لي زاليمون تو لو نيتريمون كيمشيو لو سون، صوف لاسيد غرا مع الجليسيرول تيمشيو فين؟ شكون اللي تيديهم؟ لو لانف اللي كاين في لي فيسو لامفاتيك. داكور؟ ثم اخر حاجه لا بروتيكسيون دو لاباري ديجيستيف، كيفاش نحمي الجهاز
الهضمي ديالي. باش نحمي الجهاز الهضمي خصني نعرف المخاطر ديالو ثم الوقايه ديالو. لي دونجي il y a les caries dentaires تسوس الاسنان، le ulcère gastrique، la diarrhée الاسهال، la constipation، l'intoxication alimentaire. Pardon. Donc هادو هما لي دونجي. عندنا تسوس الاسنان، عندنا الاسهال، الامساك، ثم التسمم الغذائي. هادو هما لي دونجي اللي كتواجه لاباغاي ديجيستيف. باش نحمي راسي من هذا تنزيد غير ايفيتي. هنا ايفيتي تو لي موفيز كومبورتمون مونو على كاري، ايفيتي اي حاجه كتسبب تسوس الاسنان. سو بروسي كوركتومون لي دون، بقى نغسل مزيان الاسنان ديالي. اقل حاجه ملي تبغي تنعس وتفيق خصك تغسلهم المده ديال كيقول لك المده ديال 2 دقائق، داكور. مي تغسلهم بعدا قبل ما تنعس وملي تفيق الصباح، ضروري. هذه اقل حاجه خصك ديرها في لا جورني ديالك باش تحافظ على لي دون ديالك. ايفيتي هنا لي سكريري باش ما تصاوبش بلا دياري، نتفادى اي حاجه فيها السكر. بيان لافي كونسومي بوكو دي ليغوم، بقى ناكل لي ليغوم لي فخوي بزاف. مونجي لي زاليمون فري بحال اللوز بحال الكركاع اكسيتيرا. 3 روبا بار جور، ماشي ناكل بزاف، غير 3 روبا بار جور كافيين. بوار دو لو سي باردون، بوار دو لو، بقى نشرب الماء بزاف. دونك دابا عندنا التليفونات اللي هما ذكيين بزاف، نبقى نعمر التليفون على الساعه. كاين لي زابليكاسيون اللي كيفكروك تشرب الماء، خصك تبقى تشرب 2 لتر في النهار، داكور، 2 لتر. Se laver les mains avant et après à chaque repas باش ما تصابش بتسمم غذائي، داكور. دونك جو فو ريميرسي بور فوتر اتونسيون. اللي عنده شي سؤال يخليه لي في الكومونتير، وما تنساوش انكم تدعمونا بلي لايك باش يطلعوا لي فيديو لازماني ديالكم لي زامي ديالكم وكلشي يستافد. واللي بغى العرض يتصل بيا باش نخدموا بزاف، كنخدموا بزاف لي زيكزارسيس. ان شاء الله انتظروا ان ريزومي الى سيغتان اكزارسيس و لا كوريكسيون ديال ايفالواسيون. جو فو ريميرسي تو لو موند. اللي عنده شي سؤال يحطوا له في الكومونتير. الله يوفقكم جميعا. و باردون سي ما فهمتوش شي حاجه قولها ليا. SVT Peak, c'est une meilleure chaîne pour comprendre tes leçons. D'accord? Au revoir.